لما شفت الاسهالات الميه السائله دي بتاعت الفيروس دي طبعا معناها ان الحمام داخل على عدوى فيروسيه. اسهالات ميه خالص وفيها قطع صغيره لونها اخضر. تمام. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم اخوكم ابو مريم التونسي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير دايما يا رب. فيديو النهارده مهم جدا، لازم تفهمه وتركز فيه بالتفصيل. وقبل ما ندخل في الموضوع بتاعنا اعمل لايك على الفيديو ده ومش هتندم. موضوع النهارده يا جماعه موضوع الادويه اللي بتتاخد كوقايه للحمام والادويه اللي تنفع كعلاج للحمام، ايه اللي ينفع كوقايه وايه اللي ينفع كعلاج. وفي حاجه بتختلط على ناس كتير من مربين الحمام او متابعين العلاجات اللي بيتابعوا معايا، بيختلط عليهم موضوع مضاد السموم، المضاد الحيوي، مضاد الفيروسات. ايه مضاد السموم وايه المضاد الحيوي وايه مضاد الفيروسات، وهشرح لكم الموضوع ده النهارده باذن الله بالتفصيل، واعرفكم ايه فيهم اللي بينفع يتاخد كوقايه وايه اللي فيهم بيتاخد كعلاج بس وما ينفعش ان هو يتاخد كوقايه نهائي. نبدا اول حاجه باذن الله بالمضاد السموم. مضاد السموم دوت يا جماعه بيعتبر ايه، او ايه هو مضاد السموم وايه هي شغلته في الحمام وبيتعامل مع الحمام في ايه بالظبط. هقول لك ان مضاد السموم ده كل شغلته ان هو بيعالج السموم الفطريه او السموم البيولوجيه، تمام، اللي هي اضرار الادويه او اضرار الفطريات والكلفه الملوثه او الاكل الملوث او الجو الملوث على معده الحمام او على جسم الحمام. يعني هو كده بيعالج الحاجتين دول، يا اما فطريات اللي هي عن الاكل والشرب والهواء والميه والكلام ده كله، يا اما بيولوجيات يعني اللي هي السموم البيولوجيه، تمام، او الكيماويه، وديت اللي هي عن طريق الادويه زي المضادات الحيويه زي السلفا، زي مبيدات الحشريه في استخدامها لعلاج الحشرات. ممكن الحمام يلمس الريش بتاعه بمنقاره ياخد منها سموم بيولوجيه، او مثلا حاجه جت على الميه، حاجه جت على الاكل من اللي هي المواد الكيماويه او الحاجات المسممه اللي زي دي او المبيدات، تمام كده، او مبيدات برضو محطوطه على الكلفه وعملت له برضو سموم، فده هيعالجها المضاد سموم. هو بيعالج وهو وقايه حلو كويس جدا وبينشط الكبد وبيعالج بعض المشاكل زي مشاكل التليف الكبدي او السموم على الكبد او ضعف المناعه او عدم نشاط الكبد وخمول الكبد والحاجات دي، فهو مهم جدا. ده مضاد السموم. ومضادات السموم عندنا هنا بنستخدم منها انواع كتير. يعني انا عن نفسي استخدمت بيطري واستخدمت بشري كذا نوع. ففي حاجه بيطري مشهوره جدا اسمها انتي دوت بيطري، وده بنستخدم منه من سنتي ل 2 سم على اللتر ميه من 3 ل 5 ايام، تمام. في حاجه بيطري اسمها فيتاريل بلس، وده اللي انا بستخدمه حاليا، برضو بنستخدم منه من سنتي ل 2 سم على اللتر ميه من 3 ل 5 ايام. البشري بقى ممكن تستخدم هيباتيك مشروب بشري، ده بنستخدم منه من 3 سم ل 5 سم على لتر ميه من 3 ل 5 ايام. وممكن نستخدم الفاركوفيت كبسولات بشري، بنفضي كبسوله من كبسوله لكبسولتين على كل لتر ميه من 3 ل 5 ايام. ودي كده المضادات السموم او منشط الكبد البشري والبيطري، تمام. فده بنستخدمه عادي لوقايه لعلاج، ممكن نستخدمه كل اسبوع مره، كل اسبوعين، كل 3 اسابيع، كل شهر. استخدمه للوقايه، مفيش منه اي اضرار ومهم جدا اصلا في استخدامه للوقايه. تمام كده احنا خلصنا من موضوع مضاد السموم وعرفنا ايه هو مضاد السموم. يختلف بقى عن المضاد الفيروسات والمضاد الحيوي في الحاجات اللي جايه، تمام، ركز فيها. مضاد الفيروسات، ايه هو مضاد الفيروسات وايه هي شغلته وبيعمل ايه وايه هي مميزاته، تمام. هقول لك ان مضاد الفيروسات اولا بيشتغل معاك على الفيروسات اللي بتدخل الجسم او اللي ممكن احتمال دخولها للجسم او اللي موجوده في الجسم بالفعل. هو في الاساس بيستخدم للاطفال او للبشري في علاج مثلا مرض زي الجدري او علاج مرض زي الهربس، تمام، او علاج اي مرض من الامراض الفيروسيه زي ان مثلا طفل يجي له برد فيروسي، يجي له اي مرض فيروسي زي الجدري زي الهربس زي الحاجات ديت. فطبعا الدكتور بيوصف على طول خافض للحراره وبيوصف مضاد فيروسات. طبعا مضاد الفيروسات في الحاله دي بيوقف العدوى الفيروسيه وبيوقف نشاط الفيروس على المرحله اللي هو وصل لها، وبيبدا في ان انت مناعه الجسم بتعالج الموضوع دوت وبتتغلب على الفيروس، وبيتمكن الجسم من ان هو يطلع من دور المرض ده او الدور الفيروسي ده، والحمد لله بيعدي على خير.
فاحنا بنستخدمه للحمام برضو في نفس الحالات، برضو في حالات الجدري، في حالات الروشه، في حالات البرد الفيروسي، اي مرض فيروسي ممكن نستخدم فيه مضاد فيروسات. تمام كده. طيب ده ينفع للعلاج لو في حاجه عندها فعلا مرض فيروسي موجود، وينفع للوقايه لو احنا خايفين من دخول مرض فيروسي موجود. وعن تجربه عمليه والله العظيم يا جماعه، والله العظيم جايب نتيجه ايجابيه 100%. يعني انا الحمد لله اللي خلاني اعمل الفيديو ده النهارده ان انا امبارح طلعت لقيت الحمام اغلبيته عنده اسهال فيروسي. تمام. فكل اللي انا فكرت فيه ان انا داخل كده الحمام عندي على عدوى فيروسيه، وان الدنيا هتقلب معايا بخراب، فلازم الحق نفسي بمضاد الفيروسات. وبفضل الله اشتغلت معاهم مباشر بمضاد الفيروسات اللي هو الزوفيراكس شراب بشري. مع ان انا من اول الناس اللي اتكلمت عنه واللي شرحته واللي وصفته في علاج الامراض الفيروسيه من حوالي سنه ونص او سنتين، موجود عنه فيديوهات على القناه، وما كنتش مقتنع بيه كميه الاقتناع دي. زوفيراكس شراب بشري ده يا جماعه بيتكتب عليه زوفيراكس شراب مضاعف القوه معلق للتناول بالفم، ده بيستخدم عن طريق الفم اهو. تمام كده. الازازه دي ب 47 جنيه. تمام. طيب ايه اللي حصل معايا لما شفت الاسهالات الميه السائله دي بتاعت الفيروس دي طبعا معناها ان الحمام داخل على عدوى فيروسيه. اسهالات ميه خالص وفيها قطع صغيره لونها اخضر. تمام. فطبعا قلقت جامد قوي، اتوترت خلاص مش عارف اعمل ايه. كنت انا مدي للحمام مضاد سموم، والحمام لسه واخد مضاد السموم مفيش ساعه، لسه ما اشتغلش اصلا، والاسهالات لقيتها ظاهره في حمام كتير. طبعا بشد كل الرفوف لقيت كلها فيها اسهالات ميه. اول حاجه عملتها ان انا استنيت لحد ما عدى حوالي 3 أو 4 ساعات على المضاد سموم، ورحت جايب الزوفيراكس شراب بشري ومسكت السرنجه وبقيت اسحب سنتي بالسرنجه واسحب عليه بقيه السرنجه ميه، وامسك كل فرد حمام اديله في بقه مباشر زوفيراكس شراب بشري. الحمد لله طلعت الكلام دوت كان حوالي الساعه 9 بالليل او 10 بالليل. اديتهم كل واحد سنتي وحطيت في كل مسقه سنتي. تمام كده عشان الحمام يشرب مضاد فيروسات لحد ما يشبع منها. طلعت حوالي الساعه 12 او 1 بالليل. الحمد لله لقيت الزرق اتحول بنسبه 100%، اتحول تحول جذري. تمام. لقيت ان الحمد لله الحمام كله الاسهال اختفى، والزرق بتاعه كله اسهال زرق متماسك، مفيش اسهال خالص الحمد لله، زرق متماسك ولونه كويس، اللون الاخضر اختفى. فانا بقول لك عن ثقه وعن تجربه عمليه من اول الناس اللي اتكلمت عنه ومن اول الناس اللي مجرباه. والنهارده انا بقول لك بنسبه 100% انا متاكد ان ده مضاد فيروسات قوي جدا لاي فيروس باذن الله يبقى داخل على الحمام. تمام كده. فده استخدمته الحمد لله النتيجه ايجابيه جدا. يعني امبارح كانت الدنيا عندي كلها زرق ميه، اسهال ميه. طبعا ده اللي بيحصل ان هو بيفضل الحمام يفقد السوائل الموجوده في الجسم، فيبدا بعد كده ان هو بيخش في جفاف، يبدا بعد كده بيخش في تجلطات دمويه من قله السوائل في الجسم، تبدا نسبه اللزوجه في الدم بتعلى والسيوله بتقل. طبعا اللزوجه لما بتعلى في الدم بتعمل تجلطات دمويه وتشنجات، وتبص تلاقي قلبة الرقبه والنيوكاسل تظهر على الحمام. طبعا سيوله الدم ده من فضل ربنا، ان سيوله الدم ونسبه السوائل كتيره في الجسم بتحافظ على ان الحمام ما يدخلش في ضعف مناعه، لان سيوله الدم بتساعد على تنشيط الجهاز المناعي. تمام. فلما بتقل السيوله في الدم وتبدا اللزوجه تزيد، اللزوجه ان الدم يبقى تقيل يبقى لازج. تمام. فبيبدا ان يبقى في تجلطات، المناعه بتضعف. تمام كده. الاجهزه الحيويه في الجسم تبدا ادائها يقل، فتبدا الامراض ان هي تتمكن من الحمام وتظهر عليه الاعراض اللي هي بقى اللي احنا بنشوف بقى اللويه بتاعت الرقبه والتواء الرقبه دوت والروشه والكلام ده كله، او السالمونيلا او اي مرض بيظهر بعد ضعف المناعه وبعد لزوجه الدم وبعد الحاجات دي كلها. فالحمد لله ده فضل ونعمه من عند ربنا، ان ربنا قدرني امبارح ان انا اخد الخطوه الصح دي الحمد لله. المهم دوت بنستخدمه مباشر زي ما قلت كده، سنتي في بق كل فرد حمام، عن تجربه عمليه ما تقلقش منه. في ناس بتقول ان هو بيعمل اضرار وبتاع، الحمد لله عن تجربه عمليه بقى لي سنتين تقريبا او اكتر من سنتين بستخدمه، مفيش اي اضرار شفتها منه. اديت سنتي وبعدها ب 12 ساعه اديت سنتي تاني، مفيش اي مشكله، وحاطط سنتي على الميه. عايز تحط على الميه ممكن تحط 3 سنتي على اللتر ميه. تمام. ولو انت مربي جماعي ممكن تحط 5 سنتي على اللتر ميه.
وممكن تستخدم بعديها ب 12 ساعه رافع مناعه، وتستخدم الموضوع ده من 3 ايام ل5 ايام، وان شاء الله يجيب معاك نتيجه ايجابيه جدا جدا. وانسى الامراض الفيروسيه، انسى ان يدخل عندك مرض فيروسي طول ما انت بتستخدم الزوفراكس مضاد الفيروسات ده. طيب هتقول لي ايه البدايل بتاعته؟ انا هكتب لك اسم الماده الفعاله برضو عشان تعرف ايه هو. لما تيجي تجيبه ومش لاقيه، هات اي حاجه بتحمل نفس الماده الفعاله في البلد اللي انت فيها، لان طبعا في ناس بتتابع من دول عربيه ودول خليجيه، دول اوروبيه، دول اجنبيه كتير، فاعرف الماده الفعاله تمام عشان تعرف. طيب في زوفراكس، في حاجه اسمها فيروستات، فيروستات برضو شراب بشري بنفس الجرعه. في حاجه اسمها فيراميد شراب بشري برضو استخدامه بنفس الجرعه. اي نوع منهم موجود عندك تجيبه، وحاول بقدر الامكان ان انت تجيب الشراب ما تجيبش الاقراص، تمام كده. فده كده مضاد الفيروسات، بيتاخد كوقايه وبيتاخد كعلاج وبيتاخد بشكل دوري، مثلا كل اسبوع او كل اسبوعين او كل 3 اسابيع او كل شهر، مفيش منه اضرار، تمام كده. طيب ايه بقى هي المضادات الحيويه؟ المضادات الحيويه دي بقى مجال تاني لوحده. يعني ايه مضاد حيوي؟ يعني مضاد لمرض او مضاد البكتيريا او مضاد لنوع معين من البكتيريا او الامراض اللي ممكن تيجي للحمام، تمام كده. طيب المضادات الحيويه في منها حاجات كتيره، في حاجات مضاده للبكتيريا او الميكروب السالب، او حاجات مضاده للبكتيريا الموجبه، وحاجات مضاده للبكتيريا السالبه. دي موضوع تاني كبير جدا مش هدخلكم فيه، لان هو انت مش هيفرق معاك ان انت تعرف يعني ايه بكتيريا سالبه ويعني ايه بكتيريا موجبه، والموضوع ده كله مش هيفرق معاك في حاجه. كل اللي يفرق معاك دلوقتي ان انت تعرف ان في مضادات حيويه تنفسيه، مضادات حيويه معويه، تمام كده. مضاد حيوي تنفسي يبقى ما ينفعش ان انا استخدمه للمعوي حتى لو مكتوب عليه واسع المجال، هو واسع المجال في التنفسي. مضاد حيوي معوي مكتوب عليه واسع المجال، هو واسع المجال بس مش واسع المجال في التنفسي، تمام كده. يبقى شوف الحاجه اللي انت عايز تستخدمها ايه واستخدمها لعلاج المرض مش للوقايه منه. اذا المضادات الحيويه هي مش مخصصه للوقايه، هي مخصصه بس للعلاج، تمام كده. ولازم نستخدم بعديه منشط كبد وكلى وغسول كلوي ومضاد للسموم. كده اكون شرحت لكم ال3 حاجات دولت: مضاد الفيروسات، مضاد السموم، مضاد حيوي. ويا رب نكون استفدنا من الفيديو ده. ما تنساش تعمل لايك على الفيديو واعمل اشتراك في القناه وفعل الجرس عشان يجيلك اشعار باي فيديو جديد. وما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل مشاركه عشان تفيد غيرك بيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اخوكم ابو مريم التونسي.